باش هكا غنطيح في 7 السيريات، غيبقاو لي 3 على 10، 3 غنزيدهم بال 10 كيلو، فهمتي؟ تفكرت واحد اللعيبة الدراري غنقول لكم دابا بين السيريات. البولا كل ما وسعتي ايديك، حاجة وحده اللي كتعذبني في هادشي كامل هنايا ماشي هي التقول ولا الصيام وهاد اللعيبة ديما، فهمتي؟ دايرة ليا مشكل. وغبرة هي العشرانه العشران. السلام عليكم في فيديو جديد. المهم الدراري غبرة هي بالرجوله لاسباب عده، من بينها انه التليفون اللي كان عندي قديم وانتم عارفين ما كانش كيسمح لي لان نصور منه، كانت فيه الكاميرا ما هياش. وشحال من plan الدراري، غنحاول هاد المرة نرجعو وما نبقاش نقطع كاع على يوتيوب. كنكون actif بزاف في انستغرام اللي غتلقاو راه هو هذا، اللي بغى يدخل عندي مرحبا. المهم الدراري واحد اللعيبة اخرى ثاني خايبة، الصديق اللي كان ديما تيكون معايا في فيديوهات باش تكون ماشي الاخوان موسى اللي ما عرفتش انا ما تفهمش ليا اصلا حيت ما كنتش في الدار، فهمت؟ حتى جيت قالوا لي راه ماشي. المهم الدراري بغيت انا ندير لكم ديك الفيديوهات ديال مات ليا صاحبي ندفنو، ولكن راه ما قدرتش، ما كذبش عليكم، فهمتي؟ ما قدرتش انني نشد الفرخ هو ميت، فهمتي، وندير به فيديو، فهمتي؟ الا كان نتوما كيبان لكم فرخ، انا راه ما كانش كيبان لي فرخ، فهمتي؟ كان تيبان لي، فهمتي، صاحبي عشيري، فهمتي، كان صغير زوين، ما قدرتش انني نصوروا اللعيبات. ودابا اليوم فاش بغيت نصور عاوتاني دابا كاين الشتا، ولكن هانيه، فهمتيني، no pain no gain. المهم الدراري اليوم الثاني في رمضان، وقلت علاش اللي ما درتش لكم هذا الفيديو هذا، كيفاش غنقدر نتريني انا قبل الفطور. اللي بغى يدير بحالي ولا، فهمتي، حيت كاين شحال من واحد تيقول لك لا ما يمكنش انه تريني قبل الفطور، مشكل غيطرى لك. اخوان راه ما كاين لا مشكل لا والو، فهمتي؟ راه في دماغك قول انني انا غتريني قبل الفطور ولا كتريني، فهمتي؟ راه بنادم تيبقى يكذب عليكم بالهضره بزاف. وهذا هو اللي كاين الاخوان. ونبداو. اول حاجة الدراري غنبدا بها هي غنورمي مزيان، غنسخن كشافي الكودات البوانيات، غنضرب شوية ديال ال pull-up شوية ديال ال dips، غنسخن بهم باش هكا نتطلق مزيان مع السيريات وندخل نيشان في ال programme. اول حاجة الدراري غنبدا فيها ضروري غنضرب واحد ال série ب 10 كيلو. ها هي السميطه، راه كنتقطعاش غبريكوليش، ما غنفورسيش عليها بزاف، غنحاول نوصل لل max، غنحاول نوصل ل 30 كيلو بالثقل ونضرب فيها هي سيريات، فهمتي؟ ما يمكنش نزيد، لا زدت بزاف غتقطع. وديك 30 كيلو غنحاول انني ندير 10 كيلو في المحفظة و20 كيلو في الصندة، فهمتي؟ باش هكا ما تقطعش ليا، حيت على سب راه فيها راه دابا بحال تقول عقدت جوج مرات، تقطعت لي المرة الاولى والثانية. الدراري اللي في الانستغرام راه فاهمين ال plan كامل. اصلا في ال programme عندي ما كنحاولش نوصل لواحد العدد ديال الضربات، فهمت؟ كنضرب كنعيا، فهمت؟ هاد ال série غنحاول، ما عرفتش والله ما عرفتش. الدراري ها هي المحيفيضه، غندير فيها دابا 10 كيلو، غندير لها الحركة الرهيبة. 10 كيلو غنديرها هنايا. واش دابا اصعب حاجة هي بحال هكا دابا دير الثقل في المحفظة، حيت جربتها انايا. دابا فاش كندير الثقل في الصنطه كيكون خفيف، ما عرفتش علاش، فهمتي؟ غير ملي كندير الثقل في المحفظة راه بحال كنحس شي واحد كيجرني من كشاف، ما تيخلينيش نطلع، فهمتي؟ شي واحد شاد معاك العكس تيقول لك لا ما طلعش، ولكن انت خاصك تكون كاين ضد فيها وطلع، فهمتي؟ ها هي السميطه، على الله ما تقطعش، على الله. ترى مسودي جوج مرات دابا، حتى من بعد نشري شي صنطه مزيانه. وال 10 كيلو اللي بالمحفظه غنديرو لها بحال هكا، شوف الحركة. ولكن غندير واحد اللعيبة واعرة باش تلصق، غنقدمو من هنايا شتي من هنايا، وغنحاول نضرب max reps، فهمتي؟ ثلاثة séries. هاهي ما بغاش تفك، شتي دابا المشكل كاين هاني، فهمتي؟ هادشي كيبقاش عاود. غنبغي نسارح الدراري، غنخلي 20 كيلو هنا مفيلي يبقى يحيدها ويرد. هذا هو اللي كاين. درا السيريات كنمشي بهم راه بحال هكا، بحال دابا مشات 30 كيلو غنضرب 3 سيريات، فهمتي؟ هذيك الساعة ما غنحيد تقول غندير 20 كيلو، ديك الساعة غنشوف شحال نضرب بها من série، فهمتي؟ حتى انا دابا كنبدا ال programme ما عرفتش راسي اش غندير كاع، فهمتي؟ عرفتي كنبدا خدام، فهمتي؟ كنت كنوصل كنبدا نتريني، عاد كنقاد واحد ال programme ديال l'entraînement وكنبدا غادي بيه، فهمتي؟ داكشي علاش شي واحد تيقول لي دابا عطيني شي programme ديال l'entraînement، انا كنتخربق، فهمتي؟ حيت انا ما مقادش راسي programme اصاحبي. دابا ضربت 3 سيريات ب 30 كيلو، فهمتي؟ 30 كيلو 3 سيريات. دابا 20 كيلو غنحاول نضرب بها 5 ديال السيريات، فهمتي؟ باش هكا غنطيح في 7 سيريات، غيبقاو لي 3 على 10، 3 غنزيدهم بال 10 كيلو، فهمتي؟ موراها غندوز لل chin-up والشي الاخر، فهمتي؟ شحال ما صورت فيه وشي عرفتي راه الهضرة كتمشي ليا. حاجة وحده اللي كتعذبني في هادشي كامل هنايا ماشي هي التقول ولا الصيام وهاد اللعيبة، ديما فهمتي دايرة ليا مشكل هي la barre. دابا la barre fixe، شوف يديك كتوصل، فهمتي؟ رجلي قايسه الارض، normalement خاص la barre تكون عالية باش نبالونسي مزيان. دابا كنبقى ثاني رجليا كنولي زيد تقول فوق تقول، فهمتي؟ انا ما كنبقاش مرتاح، ما كنبقاش بداك الشكل ديال بحال هكا، فهمتي؟ الشكل اللي غيعاوني انني نطلع، فهمتي؟ كنولي بحال تحت la barre، ولا وليت تحت la barre كتصعب عليك ال pull-up بزاف، فهمتي؟ دابا تريني قبل الفطور تحس براسك، فهمتي؟ ما تحس براسك عيان بزاف، وانما غير كشوية العطش، فهمتي؟ الا كنت مولف الماء بحالي، انا مولف الماء وسط السيريات نضرب، فهمتي؟ كنشرب بزاف ديال الماء وسط السيريات بحال دابا باقي نحس بالعطش. غير هو البارح ما ترينيتش، علاش؟ البارح فطرت، فهمتي؟ درني راسي، فهمتي؟ وانا نتخرب، كنت غنطلع نتريني ما غنترينيش بداك الجهد اللي باغي انا، وغطيع عليا الحصة، فهمتي؟ اللهم دابا كنحس راسي باقي عندي الجهد، باقي قاد نعطي، فهمتي؟ اش الدراري دابا حاليا سيريش من السيريات ديال 20 كيلو، ضربت 5 سيريات ب 20 كيلو. غنحاول دابا نضرب سيريات اخرين ب 10 كيلو، يا اما غنضرب 3 سيريات ولا 4، فهمتي؟ انا وجهدي لا حسيت براسي قادر نقدر نضرب 5 سيريات. اش الدراري دابا راه واحد العدد ما يمكنش، مولف كنتريني بالماء، دابا شي ما كاينش الماء، والمشكل دابا حاسس براسي باقي ما بومبيتش، فهمتي؟ مع الصيام وما شارب الماء لا حتى حاجة، صعيب انها تبومبي، فهمتي؟ ولكن ماشي مشكل، بومبي ورا الفطور. ال série الثانية ب 10 كيلو الدراري. كنحاول نضرب ال max ديال les répétitions، فهمتي؟ ما عرفتش راسي دابا شحال درت، واش درت 8 ضربات ولا 10 ولا 11، والله ما عرفت، فهمتي؟ كنبقى نضرب كنعيا، فهمتي؟ وهذا هو ال principe اللي خاصكم تمشيو به، فهمتي؟ الهضرة ما يقولهاش واحد اخر، غيبقاو طالقين عليكم بهذيك ديال 12 15 160، داكشي خربيق، فهمتي؟ حاول في كل série ضرب ال max ديال les répétitions ديالك ونوض فحالك، فهمتي؟ تسارح وعاود نفس ديك ال série، خصك تعرف تعاودو شي 4 المرات 5، مكاينش غرام ديال المشكل، فهمتي؟ علاش؟ حتى جاي هنا باش تريني، فهمتي؟ ما جايش باش تبقى تقول لا حكا الدراسة الفلانية قالت هادشي وهذا قال هادي وهذا قال هادي. هذاك اللي تيخرج دراسات تيقول لك الدراسه، هذاك راه شبعان مراوش، فهمتي؟ داك راه يمشي يدير الباروك، غيشم ال disque ويشم les haltères غيكبر. اما انت لا، فهمتي؟ انت لا ما ضربتيش على تماره والله لا شتاه، فهمتي؟ خذها من عندي. المهم الدراري، دابا ساليت مع التقل، ضربت خمسة سيريات ب 10 كيلو، فهمتي؟ مولف كنزيد كنضرب مثلا، دابا غندخل في ال chin-up، حيت دابا السيريات كاملين ضربتهم بال pull-up، فهمتي؟ انا غنبقى دابا ندخل ال chin-up في المولف في العادي. ال chin-up هي غندخلها بالثقل، فهمتي؟ غندير سيريات بالثقل وعاد سيريات بالخاوي. دابا غنحيد الثقل صافي، فهمتي؟ حسيت براسي شوية عييت. غنضرب سيريات ديال ال chin-up ونشوف série ديال ال close grip. واحد حق الدراري، واحد اللعيبة نقولها لكم، بنادم ما عارفاش على ال pull-up، فهمتي؟ ال pull-up كل ما وسعتي ايديك كل ما كتطلع، كل ما كتولي تضرب trapèze، هذا ال grand rond، فهمتي؟ وكل ما هبطتي، كل ما ضيقتي يديك زعما، كل ما كتبدا تهبط، كل ما كتولي تضرب lat هذا من هنا، فهمتي؟ وحال الحاجة شنو هو اللي كيعرض الظهر؟ اللي كيعرض الظهر هو ال lat. علاش؟ حيت دابا ال lat اللي شتو دابا من هنايا حداها غير الخوا، ما حداها حتى حاجه. ال lat ما حداها حتى حاجه، يعني كيبقى يهرب، كيبقى يكبر، فهمتي؟ العكس ديال les muscles اللي الوسط. les muscles اللي الوسط دايرين بهم les muscles الاخرين، ماشي يقدرش يبقى يتوسع، كيبقى يخرج، كيبقى يخرج. لذلك الاخوان، اللي بغى يعرض ظهره ضرب ال lat بزاف، فهمتي؟ ال lat هو اللي غيخرج ديك الظهر، يخرج يكون عريض. ولا بغيتي تضرب ال lat في ال barre fixe، خاص يدك ديما تكون ضيقه، فهمتي؟ soit في ال chin-up soit في ال pull-up، فهمتي؟ ركز بزاف على ال close grip pull-up وال close grip chin-up، فهمتي؟ هادو غيخليوك تهبط لتحت. ملي كتهبط كتولي تضرب ال lat من التحت، فهمتي؟ وبذلك كيضيع. وهذا هو اللي كاين الاخوان. وحنا حاجة اخرى الدراري، ولا soit في ال pull-up soit في ال chin-up، دابا انا كنت خدام بالتقل، مازال ما كنتش كنطلع بصدري، فهمتي؟ ولكن دماغي مع الظهر، فهمتي؟ ماشي مع الدراوح. دابا انا غنبغي نضرب غير بال body weight، غنطلع بصدري، غنحاول نطلع بصدري ونعصر الفوق مزيان باش هكا نقيس ال lat مزيان. تفكرت واحد اللعيبة الدراري غنقول لكم دابا ما يسيرياش بالنسبة لل avant-bras، فهمتي؟ الاغلبية كيسحب راه كاين شي تمرين خارق ديال ال avant-bras في ال calisthenics، فهمتي؟ شنو هو التمرين الخارق؟ راه هو هذا، فاش كتكون طالع في الباره يديك ما كديرش لها بحال هكا، كدير لها بحال هكا، وهذه كتسمى ال false grip. انا نوريكم ال avant-bras كيفاش غتكون دايرة. شوف دابا ايدي شنو غنديرها، شنو غنديرها، كيفاش كتسكويزها من هنا. شوف نقرب الكاميرا باش تشوف. شوفوا الدراري، دابا ايدي اش غنكون طالع بحال هكا، شوف كتبان عادي ياك. شوف اش غندير ال close grip، شوف اش غندير ال false grip. شوف ال avant-bras كيفاش كتسكويزها، فهمتي؟ كتولي خدامه ال avant-bras وال lat، فهمتي؟ هادشي علاش كتكون صحاب calisthenics كتكون مسترانج بزاف في ال avant-bras وكتكون كبيره، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين، وهذا هو التمرين اللي كاين، ماشي التمرين هذا اللي غنقول لك كنخدموه ولا شي حاجة، راه كضرب به ال pull-up، فهمتي؟ فهمتي؟ automatiquement ال avant-bras كتخدم، فهمتي؟ البا حاول الدراري، غنضرب مثلا بحال في الاول كيما شفتوا دابا série close grip و série chin-up، غنبقى غادي بحال هكايا حتى نشوف ديك الساعة دماغي يقول لي راه كاينه شي لعيبة اخرى، فهمتي؟ الدراري بعد ما ساليت درت 4 سيريات ديال close grip و4 سيريات ديال close grip chin up. دابا غنفيني بواحد 2 سيريات ديال wide grip pull up. الدراري واحد القضية كيغلطوا فيها الاغلبية اللي هي دابا هاد ال wide grip pull up كيتسحب راسو راه هي هادي ال pull up، فهمتي؟ كيف يضرب غير هادي الظهر ديالو راه كيطور وغير هو ما كيتزادش من بعد، فهمتي؟ اخوان هادي راه ماشي هي ال pull up، كاينه هادي كما قلت لكم قبيلة wide grip pull up و normal pull up، يديك كيكونوا بحال هكا، هذيك ما عنديش انا في البارة، فهمتي؟ ما عنديش كيفاش نخدمها ولا نهائي، فهمتي؟ اش كنخدم ال wide grip، close grip، normal pull up، chin up، وهذا هو اللي كاين الدراري. ومازال غنزيدكم واحد l'exercice اخر كنخدم على التكنيس ديال الظهر، غنعاون شوية بالكابلي باش هكا، فهمتي؟ انا نخدمو مزيان ونوريكم كيفاش، حيت normalement هو صعيب الا بغيتي تخدمو خاصك، فهمتي، تحاول تبدا به. تقريبا الدراري دابا ساليت، غنزيدكم هاد التمرين هذا كيخدم على التكنيس ديال الظهر، الضخامة ديال الظهر. غنوري لكم تقدروا نتوما ديروا بهذا ولا كنتي يلاه غتبدا الحصة وكنت شوية avancé خدم به، فهمتي؟ غندور l'élastique عليا بحال هكا، شد هنايا هنا تخدم بحال هكا، شي طاح الطبل. دير الخدمة الاولى الدراري اللي كنتي حاس راسك غتجيك صعيبة القضية، فهمتي؟ الخدمة اللي كنقول لكم صعب اللي هي غنجي هنايا انا نقدر نجيب واحد 4 ضربات 5 بلا هذا، ولكن انا بغا نزيد شوية، فهمتي؟ باش عاوتاني نركز مع ال muscle كثر ما نبقاش هكا نجرب. وهذا هو اللي كاين الدراري، خليكم مع البوب. ولله الحمد. المهم الدراري كان هذا هو فيديو اليوم، نتمنى الدراري يعجبكم. واخا حاس راسي، فهمتي، كندوي مخربق، فهمتي، حتى لا رجعت عاوتاني اليوتيوب. هذا هو اللي كاين الدراري، ما تنساوش انه تبارطاجيو الفيديو. وهو هذا هو كيفاش كنتريني دابا في رمضان، راه ما كنترينيش فهمتي بنفس ال rythme اللي كنت غادي بيه، راه ضروري كنطيح شوية. راه دابا اليوم راه ترينيت تقريبا غير شي ساعة ونص، ما ترينيتش بزاف، فهمتي، مولف كنتريني كثر، ولكن هانيه الدراري، فهمتي. المهم واش بقى في الخط، مرة غتريني بزاف، مرة غتريني شوية، كل مرة واش نفهمش. المهم هو الدوام كما كنقول ديما، هو هذا هو اللي كاين الدراري. تهلاو.